هلا self nature، طبيعة هالذات، هي نور مستنيرة، منا غبية، يا ولد يا غبي أو نبي. طبيعة الإنسان النبوءة، كلنا خليفة الله، كل واحد منا مسيح، كلنا من روح الله. ولكن الكبت والمشاكل والجهل، إنسان عدو ما يجهل صار غبي. إذا بتشوفوا زيح صغير وما تمحوه، حطوا زيح أكبر ببين هيدا صغير. مشان هيك وقت اللي سألني أسئلة الخلفاء والصحابة قلت له ليش 4 بحرف العين؟ قال لي أبو بكر ألف، قلت له اسمه عبد الله. ليش لا إله إلا الله محمد رسول الله بدون نقطة؟ الحمد لله لقد أسلمت. قلت له مليارين حمار هول مسلمين، ليش عم يعملوا بالعالم؟ المهم تقولوا انه لا يتعدى اللسان والأذان. عندك قرآن للاقتناء أو للاقتداء، ماشي يعني. بس خلص البرنامج اجى واحد مسيحي قال لي أنا مسيحي، كيف فيني أكون مسلم مثلك؟ قلت له أنا ماني مسلم، يعني كون طبيعي، الفطرة طبيعة كلها. Nature is your nurture، هيك الطبيعة. أمكم الأرض وعمتكم النخلة، ما الأستاذ بالجامعة أو أمك اللي خلفتك اللي بصير له يقعد حد النبي، يقعد حد الغبي. بتعمل حضرة أنتم محمد علنا، مش مع المسلمين، معه هو أحياء حي، بس حي مع الحي. إذا أنت حي، نعم كلنا أحياء، كلنا من روح الله، بس بدك مرشد. اللي ما عنده شيخ شيخه الشيطان. بدك مرشد يلي ما يقلك الحقني وحملك ذنب وخطيئة وانت زينة وانت مطلقة وانت شرموطة. إذا في حدا عاهره هني priest and politician، كل المؤسسات الدينية والسياسية اللي عنده مؤسسات يكون وحده أبدا كالقابض على الجمر. كتاب خير جليس، بس تمشي على الطريق بالأشرفية ببيروت بناخاص، قد ما صار في خرا كلاب، بضل خرا الكلاب أرحم من خرا هالشعب. بتطلع بالأرض هيك، ما بعد بشوف حدا إلا خرية هالكلب، وبشوف هالكلب قديش صادق يا حرام وأمين. وبتذكر اللي عنده كلب أخذ كلب عند الطبيب بالكلب vet، قال له قص لي دنبه، قال له يا خيي ما بو شي دنبه، لا بدي قصه. قال له قص لي دنبه، جاي حماتي وما خليت حدا شيء بالبيت بيعطيك فرح. وصرت تجي وتشوفنا كلنا مكشين وقتها شفت كل شيء بفرح شلته، ما في الا دنب هالكلب بده يعمل هيك، بدي اقص له دنبه حتى تنبر تفل. صارت الارض بمن فيها ما فيها فرح، فيها متعة، pleasure، ناكل نشرب ننام نلعب القمار نروح ننكح على الاوتيل في بلبنان الفياجرا والزلوع والشخصيات العربية الإسلامية اللي لابس واللي هيك بيجيبوا له كم بنات وكلهم. خبروني شو بيعملوا بالاوتيلات وبالكنيسة وبالمستشفيات، شو بيعملوا العرب بس يطلعوا بالطيارة وينزلوا بالمطار، بيجوا على شوارع الدعارة من وراء الكبد. فإذا وانكحوا ما طاب لكم، حطوا علم النكاح، تقعدوا تقروا واحترموا هالمقام، احترموا هالجسم، سر من أسرار الله. إذا ما إلي احترام لهالجسد ما رح أشوف الساجد، ما رح أشوف أي عابد، لأنه ينضح وينصح بما فيه. إذا ريحتي موت وجهل ووسخ. الحبيب بحب العطر، مش اللي ب100,000 دولار هون، عطر أعمالنا، عطر الخضر. نعم. فإذا نتعرف على نفسنا. هالطبيعة أمي والنخلة، وهذا كتاب الله. وهلأ بهالزمن عندك إنترنت، تك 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 بتفوت لجوا، بتختار شو ما بدك، في فياجرا وفي موجودين هالعلماء كلهم على هالموقع. بتشوف جسد، فكر، روح، يا حبيب قلبي كيف الحال، ضحكة، نكتة، شيء كثير. اقرأ، اسمع، اقرأ، اسمع وأرى، حواسك كلها بتكبرهم. أرى مريم على هالشاشة، أسمع بس سمع. بعدين في أشرطة كثير لهالعلماء، في أشرطة من الطبيعة، كل هالحيوانات، كل هالطيور، كل شيء فيها. هذا موقع عم بيشتغلوا فيه ناس من قلبهم. نعم هيك عائلة نحن تنحط أجمل موقع مثل مواقع أوشو، مش أقل. ما بنقبل يكون أقل لأنه الحقيقة بسيطة. هيك كبسة زر بتشوفوا اللي ما فيكم تشوفون ولا على شاشة ولا على أي هشاشة وفرشة وغش ودس وهش. كتاب واحد بكفي، يعني مكتبة كلمة بلغوا إيه. بس أنا عندي إدمان لشيء اسمه أوشو وميتشو وأوشاوا، عندي إدمان لهالتوحيد لهالعلماء، ولا واحد عربي. كنت بتمنى تبعتوا لي من أول كلمتين بكتبهم، تبعتوا لي مقالات، بس في مقالات حلوة كثير. من مين؟ من كتابي، لأني بعرف عنده فيض. هيدا عشقي لهدول. هو اللي عم بيحكي، هو اللي عم بيكتب هالوجود. كلنا أخوة بالروح مع كل الأنبياء والأولياء، كلنا أخوة بالله، بس مش بالكلام. شبعت من الكلام. Show me, walk your talk، حلو كثير. ما بدي، أنا بحبك وأنا هيك، وبشوفك كل يوم على التلفزيون، على الجزيرة كل يوم بشوفك. ما فيني أرد، ما بحب. مثل كلام تقوله ماني عايزته، ما برد عليه. أمويتهم واحد حي كفي. والأحياء هن طوبى للأحياء، غرباء كالقابض على الجمر. اللي قاعد مع النبي ما بده ولا غبي. فإذا أنت شو بدك؟ اختار ولا تحتار. ادعوني أستجيب. بس نحن مع مين ندعي؟ صاحب شركته. آخ يا حبيب قلبي أنا، كونوا مع الله وما تخافوا. هو صاحب الرزق والرزاق اللي بيعطيك هالنفس وهالهوى، بيعطيك قصور وبيعطيك مال. اللي اعطيني خبزنا كفت يومنا، بس خليني انزل لحدا. هيهات من الذلة. العلم لا يقدر في العالم العربي أبدا. بتعرفوا تقديرنا هلا للواوا والنكاح والدعارة فإذا الطهارة اجت للأطهار، اجت لأصحاب النور، مش أصحاب الشر.